السلام عليكم الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين مع هذا الجو؟ كي دايرين مع هذا البرد؟ كلشي مزيان؟ ايوا الحمد لله. كنتمنوا ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وكنتمنوا ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بالصحة جيده. وانا غبرت عليكم تاني، قلت بلاتي يلا يلا دخلت من برا، يلا ديت ولادي للمدرسه. ولدي يلا ديتو معاه، هو ما دخل حتى ل10. ايوا كيما داخل هاني جيت 11 هادي غادي ندير معكم واحد الروتين خفيف وظريف. واخا انا صايمه غادي ندير الغدا لوليداتي ونصبون، عندي الصابون. الله يتقبل منا ومنكم جميعا، اللي صايم لا يقبل ليه. ايوا داكشي اللي كاين. ايوا نتوما معايا الحباب ديالي، تندير معكم الروتين خفيف وظريف. يلا بقاو معايا الحباب ديالي. شكرا لكم بزاف على المتابعة وعلى ال like ديالكم وعلى التعليق ديالكم وعلى ال partage ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف، كنشكركم داخل المغرب وخارج المغرب والجزائريين خوا خوا. وسمحوا لي الا زربت عليكم في الهضرة شوية. يلا تبعوا معايا اش غندير اليوم. والله الا مرونا الدار وتبعني شحال التصبين، تبعني جميع الدار. ايوا نتوما معايا الحباب ديالي، كما دخلت والله الا كما دخلت وانا قلت بلاتي ما حط كاع حوايج، والله الا ما حط الحوايج حيت السبر ديالها هكا صافي. ايوا ها نتوما الحوايج الحباب ديالي. ايوا كما كتشوفوا راه نزلت الحوايج. كما كتشوفوا درت الصابون ديال التصبن. انا غادي ندوز لكم معكم الكوزينة. الكوزينة مرونه حالتها حاله. ايوا نتوما معايا الحباب ديالي، وكنتمنى ان شاء الله تلحقوا هنايا، ديروا لي ال j'aime وبارطاجيو الفيديو ديالي وديروا التعليق. شكرا لكم بزاف. يلا بقاو معايا تنجمع هاد الروينه، ندير فيكم شوية د الحماس اللي عكزات على الشغل. نوض لشغلها، كنعكز هاد الايامات كنعكز على الشغل والله. وغسلت المواعن، يلا سريت المواعن والضو تقطع ليا، تقطع الضو على الدرب كلشي. يلا واحد 20 دقيقة صافي. وين درت ليهم شوية د المرقه غندير المدروك. كما كتشوفوا درت لهم المرقه في كوكوط باش طيب لهم دغيا على ما يدخلوا للمدرسة. الدجاج حتى واصلتو، ديروا بقى لي غير اللحم نديرو ليه. هاد المرة جبت مقطوع قردوا لي هذيك كامل، وصافي غادي ندير ليه دروك الحامض. وصلو مزيان بالحامض، نرقدو مزيان في الحامض ونرقدو في السكنجبير والملحه. وبعد غسلتو غندير غير الحامض ديالو. كتبان لي هاد الحامضه ما قاداش. تبارك الله هاد العام كاين حامض زين، اللي بغاش ورخيص. الدجاج هو اللي غسلتيه مزيان بالحامض، خصك تشبعي مزيان الحامض باش تكون شوية ديك الزفوريه. غادي نخليه هكا في الحامض حتى تقدروا نديرو في الميكل ديالو، نديرو في الفريكو. كما كتشوفوا هاد الحصيرة غادي نقطعوها. سياقت جمعت الدار، المهم الدار كلها مجموعة، كلشي مجموع وكلشي ناضي. ايوا صافي يلا غادي ندير الفطور. غندير البسبوسه، درت ليها المقادير ديالها كلهم. كما كتشوفوني غندير الفطور ديالي. هنا غندير البسبوسه، درت المقادير ديال كلشي، راه عرفتوا المقادير ديالها. قلت غنشكل نهبط الفطور ديالي ان شاء الله. وعندي جوج خمارات، ولاد. غنحطها طيب. كما كتشوفوا هنا غندير الحشوه تاع الشوفان، ها هو. ونحركها ونخليها طيب على خاطرها. طابت ها هي، طفيت عليها. ايوا هذا هو الفطور ديالي البغرير كما كتشوفوا تاع البارح، والله تاع البارح ما عرفتش المهم ما طلعش ليه مزيان البارح. ايوا صافي مع البارح صمت حتى هو. ايوا انا البسبوسه، وهنا الحريره كما تشوفوا، التمر، القهوة، اتاي، هنايا القهوة. صافي هذا هو فطوري. يلا بغيت غنشارك معكم الفطور ديالي، بصحة فطوركم حتى نتوما. هذا هو الفطور ديالي، بصحة فطوركم، بالسلامة عليكم حتى فيديو جاي ان شاء الله.